أهلا بكم أحبتي، عليكم السلام. أهلا بكم في هذه الحلقة 244 من برنامجكم لحظات قرآنية، ونكمل حديثنا عن الله غالب على أمره، عن قضاء الله وقدره في الحتميات وتدخل البشر فيه بما يحقق هذه الحتميات. يعني قلنا أن الميلاد من الحتميات، ميلادك، ولكن الأب والزوجة، يعني هذا الاتصال بينهما تم عن زواج أو تم إلى آخره، يأتي بإرادة الطرفين في الوقاع الجنسي، وهما لا يعلمان الغيب، مش يعرفوا إذا كانت هي هتولد أو مش هتولد. يعني الإنسان لا يعلم الغيب، وهو في نفس الوقت له الحرية المطلقة في أن يتصرف كيف يشاء، ولكنه بحريته المطلقة في أن يفعل ما يفعل وبعدم علمه الغيب يكون يعني شريكا في تحقيق الحتميات من الميلاد ومن الموت أو القتل، من المصائب بالخير أو بالشر، من الرزق. وهذه هي الحتميات التي تحدثنا عنها. حقيقة الأمر يعني هذا واضح في قصص الأنبياء، خصوصا في قصة يوسف عليه السلام وقصة موسى عليه السلام. قصة موسى تكررت كثيرا في القرآن الكريم، وسنعرض لها في الحلقة القادمة. قصة يوسف عليه السلام جاءت في سورة يوسف كاملة مكتملة بطريقة أشبه إلى التدفق الدرامي. ولنا في باب علوم القرآن بحث من حلقات حول الفن الدرامي في قصة يوسف. قصة يوسف أو ما حدث ليوسف هو مؤسس على أحلام رآها يوسف، ورآها صاحباه في السجن، ورآها الملك، ملك مصر في ذلك الوقت. و يعني تأويل أو تجسيد هذه الأحلام وقع فعلا، بما ينبئ عن أن الله سبحانه وتعالى هو الذي يقدر الحتميات، والبشر يفعلون بمشيئتهم ما قدر عليهم، وهم لا يعلمون الغيب. أول حاجة يعني إخوة يوسف لما تآمروا عليه كان هذا بتدبير منهم. يعني يقول سبحانه وتعالى: فلما ذهبوا به واجمعوا ان يجعلوه في غيابة الجب، ده هم الذين قالوا هذا، هم الذين جاءوا الى ابيهم وكذبوا عليه وقالوا ان الذئب اكله. لم يجبرهم على هذا، يعني جاءوا على قميصه بدم كذب، قال لهم ابوهم: بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. بعد هذا حين عثرت عليه القافلة، وحين جاءوا به إلى مصر، وحين الذي اشتراه من مصر قال لامرأته: أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. التعليق الإلهي من ربنا سبحانه وتعالى يقول: وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. شوف كلمة والله غالب على أمره، يعني هذا الرجل الذي اشتراه بحريته، وهو لا يعلم الغيب، هو يريد أن ينفعنا أو يتخذه ولدا كما قال لزوجته. لكن بداية التمكين ليوسف في مصر بدأ من هذا البيت، اللي هو هذا الرجل الذي صار فيما بعد عزيز مصر أو يعتبر الوالي على مصر. من هنا بقى والله غالب على أمره، هذا هو الذي يفسر القصة كلها، أن الله غالب على أمره. كل أشخاص القصة يتصرفون بحريتهم المطلقة ولا يعلمون الغيب، ولكنهم يعني في إطار أن الله جل وعلا غالب على أمره في الحتميات. تذكروا هذا، الله غالب على أمره في الحتميات. طبعا في السجن يعني رأى اثنان من أصحابه رؤيتين وفسرهما لهما أو أولهما لهما، وقال الذي ظن أنه ناج منهما: اذكرني عند ربك، يعني اللي هو الساقي اللي هو كده. الثاني طبعا قتل كرجل خباز، يعني بينتمي للطبقات الفقيرة فقتل. أما الساقي اللي هو ساقي الملك
أفرج عنه، وبعد كده رجع إلى وظيفته. وبعدين الملك رأى الرؤية التي رآها، فالساقي تذكر فقال بس ابعتوني له. فذهب إلى هناك وقال يوسف تعالى. يوسف قال لهم لا، أنا لن أرجع حتى تثبت براءتي، وثبتت براءته. والملك قال له، يعني قال الملك اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وأصبح يوسف عزيزا لمصر. وبعد هذا جاء أبوه يعني جاء إخوته في المجاعة. وبعد ذلك يوسف احتال بالاتفاق مع أخيه على أن يتهم أخاه بالسرقة لكي يحتجز أخاه. وبعدين طبعا هذا ما حدث. وربنا سبحانه وتعالى يعني يقول فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرج من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذه أخاه في دين الملك لأن شاء الله. يعني إذا ده كله بمشيئة ربنا سبحانه وتعالى. وبتنتهي القصة بقى بأنهم أخواته يقولوا يا والعزيز مسنا ونظرنا بضراعة مزجات. وقال لهم أنتم عملتوا بيوسف؟ قالوا أنك لا أنت يوسف. قالوا أتوني بأهلكم أجمعين. وجاءوا جميعا إلى مصر، يعني أبو يوسف يعقوب عليه السلام وأم يوسف، واستقبلهم وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. وبعدين في الآخر قال يا أبتي هذا تأويل رؤيا من قبل قد جعلها ربي حقا. إذا الرؤى الأولى تحققت، والرؤى اللي بينهما تحققت. وكل هذا في إطار أن البشر يعني يتدخلون في إحداث الحتميات بقدر الله ومشيئته، والله جل وعلا غالب على أمره. هذا يعني يجعلنا نطمئن في أنه لن يصيبك إلا ما كتب الله لك. لن يستطيع أحد أن يميتك قبل موعد موتك أو أن ينقذك من الموت إذا جاء. لن يستطيع أحد أن يمنع عنك رزقا مكتوبا لك، أو أن يعطيك ما ليس لك، يعني رزقا ليس لك. من هنا يعني الإيمان بالله جل وعلا سبحانه وتعالى هو الذي به تطمئن القلوب. أهلا بكم محبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.